هاي البنت الصغيرة هي بنت دينا سمير غانم، واللي الكل صار يحكي عنها بالفترة الأخيرة. والسبب؟ ملامحها اللي حرفياً نسخة من أمها. بس بنفس الوقت في ناس قالت إنه صار في تغير واضح بشكلها. يعني إذا بتدقق شوي رح تلاحظ إنه الضحكة نفسها، نظرة العيون نفسها، وحتى طريقة الوقفة قريبة كتير من دينا. بس بنفس الوقت في لمسة مختلفة، يمكن مع الوقت، يمكن بسبب كبرها، أو يمكن لأنه كل إنسان له شخصيته الخاصة. واللي حلو بالموضوع إنه الناس بلشت تقارن بينها وبين أمها وهي صغيرة، وفي تعليقات عم تقول هاي مو بس شبه، هاي نسخة طبق الأصل. بس خلينا نكون واقعيين شوي، مو ضروري تكون نفس الشكل 100%، لأنه بالنهاية كل طفل بيجمع بين ملامح الأب والأم مع بعض.